السلام عليكم اخوان، كلشي مزيان؟ كيف بقيتو؟ كلشي بخير؟ كما كتشاهدوا دابا غندوزو لاسبيراتور للبيسين، نوريكم عمليه ديال لاسبي باش كتاسبيريو لا بيسين ديالكم. نتوما كما لاحظتوا كتلاحظوا بان فيه راه فيه الغبره لتحت. دابا ان شاء الله غادي نخليكم معنا باش تشوفوا تلاحظوا كيفاش العمليه كيفاش كدير. دابا كنجيو كنعمرو هذا كيكون عامر بالماء، بحال كيعمر بالماء مزيان، كيعمر بالماء مزيان. صافي كنلصقوه هنايا صافي. هذه هنايا بابا بديت قربي هنا للحاجه اللي شوفي لتحت، شوف لتحت كتمشي بشويه فور لتحت هادشي كتمشي بشويه، شتي كتمشي بشويه راه كتجبد دابا، شتي تمشي معاها بحال هكا كتعاود ترجع. كنمشي مع الجهه الاخرى عاوتاني. معاها كتعاود تجي عاوتاني، ديما كتخليها لتحت، كتخلي المكنسة لتحت في الارض، شادة في الارض، خليها تطلع للفوق الارض. بابا متيبانش المشكل كيكون هاد الجنب هذا متيبانش يا بابا. المشكل زيد معايا نمشيو للهيد. باب صوري هنا خايفة عليه يطيح لي التليفون. بتجي هادي نقية بابا.
لاسبيراتور صوري لا بيسين. شنو كما شاهدتو كدوز لاسبيراتور بحال اللي كدوز لاسبيراتور فوق الماء. بحال اللي كتهيد بصح هادي بحال زبيصه تحت الماء. بابا دابا هاديك ولات بحال شي مو كتمص غادا نقي. صوريني من الليل، صوريني من الليل. طب دابا بابا من عتاي الاسبيراتور عجبت ديك اللعيبه دوز عليها من الفوق. عتاي داك الشيء هذا للفوق. نص نصح بابا نصح. شوف مسخين. هيا الاسبيراتور فين وصلت؟ فين؟ داك التلاوح فين مشات؟ مستدرات فين والله جوا فينا ياخدنا كي ونروح في البيسين. بيجينا هاد البلاصه هادي هي اللي كتكون بزاف موسخه بزاف. يلا حطو شوف البلاصه شحال موسخه. شوف الأوسخ بزاف. هادي فيها بزاف د الأوسخ. شوف جراثيم التراب. سالي خصها تهبط لها من تحت وتحك شي حكايه. غنساو نسالي وغنحكها مزيان بداك الشيت هذا فهمتي. خصها شي حكه هادي. كتزيري حد من الليل؟ حد من الليل وشوف واش كتصوري. المسبح لا بابا
بعد ما سالينا على بيسين الكبير حنا جينا للصغير حتى هو تنصايبوه. كما لاحظتوا معايا حتى هو كيفاش كنديرو ليه حتى هو كما تنديرو الكبير. كما تنديرو الكبير بحال بحال. نتوما شوفوا نمشيو معاه دقه دقه غير بشويه باش ما يتخلبطش لنا الماء. شتي باش نعاودو نرجعو عاوتاني تمشي وتعاود ترجع. شات شنو هاد اللون؟ شنو سميت هاد اللون هذا؟ هاد اللون شنو هو؟ لا وهاد الاخر اللي حداه هاد اللون اللي هنا شنو سميت هاد اللون هذا؟ كاين غير بلو. وهذا لا هذا هاد اللون اللي من هنا هذا اللي فيه لون اوسع شنو سميتو؟ شنو سميتو؟ اسود. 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 نسى عليها. هذاك سوا بلو. بحال هاديك. بحال ديك الاسبيراتور من هذيك الاخر عندي راه الزرقاء. قلت هذيك بلو. ربك البرد ريحه. دواء. حبه هي حبه اتي شنو سير ملاحظتوا معانا بغيت تلاح. هي كنسدو فاش نبغيو ندوز الاسبيراتور كنسدو هادو كاملين. هذا اللي جاي من باشاو وهذا اللي جاي من لابيسين وهذاك اللي تا هو غادي تيرد لابيسين. هذاك هو تيرد فيه البرد اللي كاينين كاملين. وهذه خلاص هذه كتكون كندوروها لهنايا باش تيخرج على برا وكنطلقو هذا بوحدو اللي جاي هو ديال الاسبيراتور. هذا تيكون مطلق بحال هكا وكنطلقو هذا حتى هو تيكون مطلق. ما عندنا سالينا من الاسبيراسيون. دابا نصدو دابا غنديرو الماء باش يبقى يدور. دابا نحلو هذا اللي جاي من الباشاو نحلو هذا اللي جاي من لابيسين حتى هو نحلو هذا اللي يخرج من لابيسين. صافي نخليو هذا فيلتر باش يفلتري لينا الماء. شق الماء يبقى يدور يبقى يتفلتر. سي بون نخدمو الموتور ديالنا. كيما شفتوا هذه هي ليطا فينال ديال لابيسين ديالنا. شوفوا كيفاش رجع. وما تنساوش اللي عجبو الفيديو يخلي لنا شي اشتراك وما تنساوش دير لنا لايك وخليتكم على خير والله يعاونكم. والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. يلا السلام عليكم.